بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا بالدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث متصلا بالتعليق على كتاب الروض المربع، وكنا وصلنا إلى فصل في مكروهات الصلاة ومباحاتها ونحو ذلك. تفضل شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل: ويكره في الصلاة التفاته لقوله صلى الله عليه وسلم: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. رواه البخاري. وإن كان لخوف ونحوه لم يكره، وإن استدار بجملته أو استدبر القبلة في غير شدة خوف بطلت صلاته. بدأ المصنف رحمه الله بالكلام على أول المكروهات، وذكر أن من مكروهات الصلاة الالتفات، أن يلتفت المرء في الصلاة، واستدل على ذلك بالحديث المخرج عند البخاري رحمه الله من قوله صلى الله عليه وسلم: هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد. وفي عبارة المصنف في قوله: وإن كان لخوف، والعبارة الأخرى: وإن استدار بجملته، ذكر للقيدين، لقيدي الكراهة. فالقيد الأول أن يكون بلا حاجة، والقيد الثاني أن يكون يسيرا، أي أنه يكره للإنسان أن يلتفت في صلاته إذا كان بلا حاجة، وثانيا إذا كان الالتفات يسيرا. نعم. ولذلك يفهم القيد الأول من قوله: وإن كان لخوف ونحوه لم يكره. فإن كان الالتفات لخوف يعني لحاجة فإنه لا يكره. قالوا: لما روى ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى وهو يلتفت إلى الشعب، وكان صلى الله عليه وسلم قد أرسل فارسا يحرس فكان يلتفت إليه، فإذا كان الالتفات لحاجة فإنه لا يكره. الأمر الثاني قلنا إذا كان يسيرا، فأما إن كان التفاته كثيرا فإنه يكره وقد يبطل الصلاة. ولذلك قالوا: إن استدار بجملته أو استدبر القبلة في غير شدة خوف بطلت صلاته. وفي المبدع قال: إن استدار بصدره مع وجهه لم تبطل. إن استدار بصدره مع وجهه يعني هكذا لم تبطل صلاته. فأما إن استدار بجذعه يعني بدل أن كان إلى القبلة صار عكس القبلة أو في اتجاه مخالف للقبلة، فهنا الصلاة باطلة. واستثنوا من ذلك 3 صور. الصورة الأولى التي ذكرها المصنف إذا كان في شدة الخوف، لأن الله عز وجل أباح في شدة الخوف، قال: رجالا أو ركبانا. طيب الصورة الثانية: أحسنت، إذا كان داخل الكعبة فإنه يجوز له أن يستدير، لأن كل الاتجاه في الكعبة هو قبلة. والصورة الثالثة: هذا في النافلة. هذه الصورة الثالثة إذا كان في النافلة فإنه لا بأس إذا تحولت به راحلته بعد أن يكون استقباله أو تكبيرة الإحرام تجاه القبلة. وهناك صورة رابعة قالوا: إذا تغير اجتهاده في الصلاة، اجتهد في القبلة فكان اجتهاده مثلا إلى هذه الجهة ثم تغير اجتهاده أثناء الصلاة فإنه يجوز له أن ينحرف. واضح؟ ولذلك المصنف هنا ذكر صورة واحدة لشدة الخوف، وأضفنا 3 صور أخرى إذا كان في القبلة وإذا تغير اجتهاده وفي صلاة النافلة بعد أن يكون أو بعد أن تكون تكبيرة الإحرام إلى القبلة. إيه في النافلة ولا في الفريضة؟ في النافلة ولا في الفريضة يا شيخ؟ في الفريضة ذكرنا سابقا بالنسبة لصلاة الفريضة في الطائرة، إذا كان الإنسان يستطيع وهناك مكان يمكن أن يصلي فيه الفريضة فإنه
يجب عليه أن يصلي الفريضة حسب قدرته وطاقته. فإن كان المكان ممنوع، يعني منع من الصلاة أو منع من القيام من مقعده أو نحو ذلك، فإنه لا بأس أن يصلي الفريضة على حاله ولو كان لغير اتجاه القبلة حتى لا يخرج وقتها. واختلف الفقهاء هل يعيدها بعد ذلك ولا لا يعيد، والأقرب أنها قد سقطت بفعله ولا تلزمه الإعادة. يجب عليه أحسنت. هذه مواضع نعم الحكم فيها يختلف، بعضها بالوجوب بعضها بالاستحباب. تفضل الشيخ. ويكره رفع بصره إلى السماء إلا إذا تجشأ فيرفع وجهه لئلا يؤذي من حوله، لحديث أنس رضي الله عنه: ما بال أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في صلاتهم، فاشتد قوله في ذلك حتى قال: لينتهن أو لتطلقن أبصارهم. رواه البخاري. هذا المكروه الثاني وهو رفع بصره إلى السماء. وبعض الفقهاء المتأخرين وهو قول في المذهب قالوا هذا محمول على التحريم وليس على الكراهة لشدة النهي في ذلك. ولذلك جاء في حديث أنس: ما بال أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في صلاتهم، قال: فاشتد قوله في ذلك حتى قال: لينتهن أو لتخطفن أبصارهم. طبعا هنا قال: ويكره رفع بصره إلى السماء إلا إذا تجشأ فيرفع وجهه لئلا يؤذي من حوله. قالوا نص على ذلك الإمام أحمد في هذه المسألة. وهنا قالوا إذا كان في جماعة، يعني مطلق كلام صاحب الروض أنه إذا تجشأ سواء كان منفردا أو في جماعة. وبعض الفقهاء قالوا هذا إذا كان في جماعة، فأما إن كان منفردا فإنه لا بأس أن يتجشأ بلف رأسه تجاه اليمين أو اليسار. قالوا قياسا على إيش؟ على البصاق، قياسا على البصاق والتنخم ونحوه. ولذلك قالوا هنا نفاوت بين النهيين، عندنا النهي في رفع البصر إلى السماء وعندنا النهي عن الالتفات، وأيهما أشد في النهي؟ رفع البصر إلى السماء. فلذلك بعض الفقهاء قالوا التجشؤ يرفع بصره إلى السماء إذا كان في جماعة، وأما إن كان منفردا فيصرف رأسه تجاه اليمين أو تجاه اليسار يسيرا، فإن النهي عن الالتفات أخف وأيسر من النهي عن رفع البصر إلى السماء. نعم. ويكره أيضا تغميض عينيه لأنه فعل اليهود، ويكره أيضا إقعاؤه في الجلوس. طيب تفضل أكمل. وهو أن يفرش قدميه ويجلس على عقبيه، هكذا فسره الإمام، وهو قول أهل الحديث، واقتصر عليه في المغني والمقنع والفروع وغيرها. وعند العرب إقعاء جلوس الرجل على أليتيه ناصبا قدميه مثل إقعاء الكلب. قال في شرح المنتهى: وكل من الجنسين مكروه، بقوله صلى الله عليه وسلم: إذا رفعت رأسك من السجود فلا تقع كما نبي. رواه ابن ماجه. طيب ذكر هنا المكروه الثالث والرابع. قال الثالث تغميض العينين، قال لأنه فعل اليهود ونحن منهيون عن التشبه بهم. قالوا ولأن في هذا الأمر مظنة النوم ونحوه، يستثنى من ذلك إذا كان في قبلته ما يشغله. قالوا فإن كان في قبلته ما يشغله فإنه لا بأس بتغميض العينين هنا، لأن الكراهة تزول عند الحاجة، وهذه قاعدة ذكرناها سابقا. ثم قال المصنف: ويكره أيضا إقعاؤه في الجلوس. وبين معنيين للإقعاء. المعنى الأول أن يفرش قدميه ويجلس على عقبيه، يفرش القدمين ويجلس على العقبين. قالوا وبهذا فسره الإمام أحمد، وهو قول أهل الحديث، واقتصر عليه في المغني والمقنع والفروع. وقول المصنف هنا واقتصر عليه في المغني ليس بدقيق، لأنه في المغني ذكر هذا وذكر غيره. ثم قال: وعند العرب الإقعاء جلوس الرجل على أليتيه ناصبا قدميه مثل إقعاء الكلب. ونقول الإقعاء ورد له 4 صفات. 4 صفات. الصفة الأولى ذكرها المصنف، وهو أن يفرش قدميه ويجلس على عقبيه. والصورة الثانية التي قال عند العرب هي جلوس الرجل على أليتيه ناصبا قدميه، وهذا قالوا لعله سبق قلم من البهوت رحمه الله،
وإلا فإن الصورة معروفة عند العرب هي أن يجلس الرجل على أليتيه ناصبا فخذيه وليس قدميه، ناصبا فخذيه كإقعاء الكلب. هذه هي الصورة التي كإقعاء الكلب. والصورة الثالثة التي ذكرها هنا أن يجلس على أليتيه ناصبا قدميه. والصورة الرابعة أن ينصب القدمين ويجلس على العقبين. في فرق بين هذه وبين الأولى يفرش القدمين ويجلس على العقبين، والصورة الرابعة ينصب القدمين ويجلس على العقبين. واضح؟ والصورة الثالثة أن يجلس على الأليتين ناصبا الفخذين، والصورة الرابعة أن يجلس على الأليتين ناصبا القدم. اتضح الأربع الصور هذه. ما هي الصورة المعروفة عند العرب؟ الصورة التي ذكرنا أنها أن يجلس على اليتين ناصبا الفخذين، وهذه هي التي جاء النهي عنها. ولذلك الصورة الأولى أن يفرش القدمين ويجلس على العقبين، أو ينصب القدمين ويجلس على العقبين، هناك رواية عن الإمام أحمد أنها سنة. في رواية عن الإمام أحمد بأن هذه الصورة مستحبة وليست بمكروهة، وإنما الكراهة ترد في الصورة الثانية والثالثة، اللي هي أن يجلس على اليتين ناصبا الفخذين أو يجلس على اليتين ناصبا القدمين. فهنا نقول هنا سبق قلم من البهوتي رحمه الله في موضعين في هذا الكلام. أولا أنه قال في المغني أنه اقتصر على الصورة الأولى ولم يقتصر في المغني على هذا. والأمر الثاني أنه قال الصورة التي عند العرب هي أن ينصب القدمين، والصحيح أنها أن ينصب الفخذين. طبعا قال في شرح المنتهى وكل من الجنسين مكروه. طبعا المعتمد في المذهب أنها مكروهة هذه كلها، واستدلوا بالحديث قال صلى الله عليه وسلم إذا رفعت رأسك من السجود فلا تقعي كما يقعي الكلب. طيب هنا ذكر يعني بعض فقهاء الحنابلة كالمجد بن تيمية في المحرر، ونقل عن الإمام أحمد تفسير الإقعاء بالصورة الأولى والصورة الرابعة التي ذكرناها. هذا ذكره المجد، وذكرنا أنه رواية عن الإمام أحمد باستحباب هاتين الجلستين. نعم تفضل. ويكره أن يعتمد على يده أو غيرها وهو جالس، لقول ابن عمر رضي الله عنهما أنها النبي صلى الله عليه وسلم أن يجلس الرجل في الصلاة وهو معتمد على يده، رواه أحمد وغيره. وأن يستند على جدار ونحوه لأنه يزيل مشقة القيام إلا من حاجة، فإن كان يسبق لو أزيل لم تصح. طيب قال المكروه الخامس أن يعتمد على يده أو غيرها. يعتمد على يده أو غيرها، قالوا كالكرسي أو المركب أو نحوه وهو جالس، لقول ابن عمر نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يجلس الرجل في الصلاة وهو معتمد على يده. قالوا ولأن هذا ينافي هيئة الصلاة، ينافي هيئة الصلاة المعتادة في الصلاة، هذا مناف لها، والمطلوب من الإنسان أن يلتزم قدر المستطاع بهيئة الصلاة. ولذلك ذكرنا في صور كثيرة أنه لا يعذر الإنسان بمخالفة هيئة الصلاة في مواضع كثيرة، وذكرنا بعضها وسيريد بعضها. هناك استثناء، قالوا من كان يعني يحتاج إلى ذلك كمن كان يتعبه الجلوس أو نحوه ويستند إلى يديه أو إلى مركب خلفه أو إلى كرسي فلا بأس، لأن الحاجات تزيل المكروهات. ثم قالوا أن يستند إلى جدار ونحوه، هذا حال إيش؟ حال قيامه. قال لأنه يزيل مشقة القيام إلا من حاجة. ما معنى يزيل مشقة القيام؟ بحيث لو أخرنا هذا الشيء ما يصمت. أيوة، بس لما يعلل يقول لأنه يزيل مشقة القيام. أيوة، قالوا مشقة القيام هذه مشقة من أصل العبادة. تعرفون المشاق، هناك مشاق من أصل العبادة كمشقة التعب والجهد الذي يحتاج الإنسان إذا حج واعتمر، وكمشقة العطش والجوع أثناء الصيام، هذه من أصل العبادة. فالقيام هذا هو من أصل عبادة الصلاة، فلا يطلب من الإنسان أن يزيله بلا حاجة. هذا معنى قوله لأنه يزيل مشقة القيام. قال إلا من حاجة. قالوا فأما إذا كانت هناك حاجة فلا بأس، لأنه صلى الله عليه وسلم لما أسن وأخذه اللحم اتخذ عمودا في مصلاه يعتمد عليه،
وقد رواه أبو داود بسند صحيح. قال فإن كان يسقط لو أزيل لم تصح. يقول لو كان هذا الذي يعتمد عليه، لو افترضنا أنه لو أزيل من خلفه سقط الإنسان، فإن صلاته لا تصح في الفرض. في ماذا نقيد هذا؟ في الفرض. واضح؟ لا، يقولون لو عندنا إنسان كان معتمد على جدار خلفه أو معتمد على شيء خلفه، ولو أزلنا هذا الذي خلفه لسقط الإنسان هذا، فهل تصح صلاته؟ قالوا لا، في الفرض لا تصح. لماذا؟ لأنه أخل بركن إيش؟ القيام. لأنه أخل بركن القيام. وقلنا في الفرض لأنه إن كان في النافلة فلا إشكال، لأن النافلة يجوز الإنسان يصليها قاعدة. واضح؟ واضح من المقصود بهذه العبارة شيء؟ الإنسان الآن إذا لا، احنا ما نتكلم عن شخص يحتاج إلى ذلك. إن شخص لا يحتاج إلى ذلك واستند إلى شيء، خلينا نقول مثلا استند إلى خشبة، لو جاء واحد وسحب الخشبة من وراه طاح هذا الإنسان، يقولون في هذه الصورة قيامه غير صحيح وقد أخل بركن القيام، وبالتالي فإن صلاته غير صحيحة وتبطل، لأن القيام مع القدرة ركن في الصلاة. أين تفضل. ويكره افتراش ذراعيه ساجدا بأن يمدهما على الأرض ملصقا لهما بها، لقوله صلى الله عليه وسلم: اعتدلوا في السجود ولا يبسط أحدكم ذراعيه بساط الكلب، متفق عليه من حديث أنس رضي الله عنه. طيب، هذا المكروه السابع افتراش الذراعين، وقد ذكرنا سابقا في صفة الصلاة أنه ينبغي الإنسان أن يجافي. المجافاة قلنا أنها أصل، أن يجافي العضدين عن الفخذين والفخذين عن الساقين، ولذلك فالافتراش هنا مكروه. تفضل. ويكره عبثه لأنه صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يعبث في صلاته فقال: لو خشع قلب هذا لخشعت جوارحه. طبعا قالوا هذا الحديث لا يثبت يعني مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. تفضل. ويكره تخصره أي وضع يده على خاصرته، لنهيه صلى الله عليه وسلم أن يصلي الرجل مختصرا، متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. ويكره تروحه بمروحة ونحوها لأنه من العبث، إلا لحاجة كرم شديد، ومراوحته بين رجليه مستحبة، وتكره كثرتها لأنه فعل اليهود. ذكر هنا كراهة العبث، وقلنا أن الحديث الذي ذكره المصنف لا يثبت، لكن العبث معروف أنه منافي للصلاة. قال ويكره تخصره. ما معنى التخصر؟ قال وضع اليدين على الخاصرة. وضع اليدين على الخاصرة. قال لنهيه صلى الله عليه وسلم أن يصلي الرجل مختصرا. قالوا ولأنه يمنع الخشوع، يعني هذه من الحكم التي نهي عنها، أنه يمنع من الخشوع بالصلاة، ويمنع أيضا من وضع اليمين على الشمال، وفيه تشبه بفعل المتكبرين. واحد يصلي كذا يقول هذا كأنه إيش؟ متكبر، فلذلك ذكروا بأن هذا مكروه. قالوا ويكره تروحه بمروحة ونحوها، لأنه من العبث، معناها أن يأخذ مروحة ويهوي بها نفسه، هذا معنى التروح وهو يصلي. قال إلا لحاجة كغم شديد. ايش المقصود بالغم الشديد؟ الحر. نعم، الحر وما ينتج عن ذلك من الغم. ثم قال ومراوحته بين رجليه مستحبة. قال قبل قليل تروحه يعني بالمروحة، هذا مكروه. أما مراوحته بأن يعتمد إذا طالت الصلاة خصوصا على إحدى رجليه تارة ثم يعتمد على الأخرى تارة، فإنه إيش؟ قال مستحبة. واستدلوا على الاستحباب بأنه ورد عن ابن مسعود أنه عندما رأى رجلا يصلي صافا بين قدميه قال لو راوح هذا بين قدمي. قال وتكره كثرته. كثرة ماذا؟ المراوح، لأنه فعل اليهود. يقولون أن من صفات اليهود عند صلاتهم التمايل، ذات اليمين وذات الشمال. وفرقعة أصابعه وتشبيكها لقوله صلى الله عليه وسلم لا تقعقع أصابعك وأنت في الصلاة، رواه ابن ماجه عن علي رضي الله عنه. وأخرجه الترمذي عن كعب بن عجرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
رأى رجلا قد شبك أصابعه في الصلاة ففرج رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أصابعه. نعم، فرقعة الأصابع وتشبيكها هذا من المكروهات في الصلاة. وذكرنا سابقا عن شيخ الإسلام ابن تيمية أنه ذكر أن الإنسان يكره له إذا ذهب إلى المسجد أن يشبك بين أصابعه، وإذا كان في انتظار الصلاة كان ذلك أشد كراهة، وإذا كان في الصلاة كان أشد وأشد. وذكرنا الأحاديث 3 أحاديث في هذا، في ذهاب الإنسان إلى المسجد، ثم في انتظار الصلاة، ثم إذا كان في الصلاة، فإنه يكره الإنسان أن يشبك بين أصابعه. والفرقعة زائد على التشبيك، فقد يجمع الإنسان بين التشبيك مع الفرقعة كما يقول بعضهم هكذا، وقد يفرقع الإنسان دون تشبيك، فكلاهما مكروه. ولذا ورد عن ابن عمر في حديث أخرجه أبو داود وسنده جيد أنه قال في الذي يصلي وهو مشبك بين أصابعه تلك صلاة المغضوب عليه. وكأنه يقول المغضوب عليهم كأن في تشبيه بمن؟ باليهود، أي لأنهم يفعلون مثل هذا. تفضل. ويكره التمطي وفتح فمه ووضعه فيه شيئا لا في يده، وأن يصلي وبين يديه ما يلهيه، أو صورة موصوفة ولو صغيرة، أو نجاسة، أو باب مفتوح، أو إلى نار من قنديل أو شمعة، والرمز بالعين والإشارة لغير حاجة، وإخراج لسانه، وأن يصحب ما فيه صورة من فص أو نحوه. طيب، قال ويكره التمطي، ومعناه معروف أن يمد الإنسان يديه شمالا ويمينا، ويفعله الناس خاصة بعد الاستيقاظ من النوم ونحوه، لأنه ينافي الخشوع المطلوب في الصلاة. قال وفتح فمه ووضعه فيه شيئا، يعني أن يفتح فمه ويضع فيه شيئا. طبعا إذا كان الموضوع هذا أكلا أو شربا أو نحوه فإنه يفضي إلى إبطال الصلاة. وإن كان غيره شيئا، أي نعم، يضع السواك مثلا، ولا يضع شيئا في فمه يحفظه حتى ينتهي من صلاته، فإن هذا قصدهم بالكراهة. ولذلك قال لا في يده، يقول يكره أن يضع شيئا في فمه لا في يده، يعني لو كان هذا الشيء موضوع في يده يكره ولا ما يكره؟ لا يكره. قال وأن يصلي وبين يديه ما يلهيه، يعني إذا كان هناك ما يلهيه ويشغله عن صلاته فإنه يكره أن يصلي وبين يديه ما يشغله، لما ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام يصلي في خميصة لها أعلام، فنظر إلى علمها، فلما قضى صلاته قال اذهبوا بهذه الخميصة إلى أبي جهل وأتوني بأنبجانيته فإنها ألهتني آنفا عن صلاتي أو في صلاتي. قال أو صورة منصوبة ولو صغيرة، يقول يكره أن يصلي وبين يديه ما يلهيه، هذا أولا، أو يكون بين يديه صورة منصوبة، قال ولو صغيرة. والصورة هنا المصنف في الروض أطلق، سواء كانت لذات روح أم لغير ذلك. ولذلك صاحب الفروع المفلح في الفروع قال إذا كانت لذات روح، يعني إذا كانت هذه الصورة لشيء فيه روح. طيب، يفهم من هذا من كلام المصنف أو صورة منصوبة أن الصورة لو لم تكن منصوبة، لأن كانت ساقطة أو كانت خلف ظهره أو كانت على يمينه أو على يساره ولا تشغله ولا تلهيه، فإنها لا تكره. طبعا إذا كانت لغير ذات روح. وهناك قول في المذهب وانتصر له شيخ الإسلام ابن تيمية بكراهة الصلاة في مكان فيه تصاوير مطلقا. وقول ثالث بماذا؟ بالتحريم. طيب، المذهب لم يذهبوا إلى التحريم في المعتمد عندهم، لماذا قالوا بالكراهة؟ أيوة، تفضل. أيوة، أحسنت. وقالوا أيضا أنه ورد أن بعض الصحابة صلوا في كنائس، والكنائس لا تخلو من تصاوير. نعم، فلذلك قالوا في المعتمد عندهم بالكراهة ولم يقولوا بالتحريم. قال وأن يصلي وبين يديه ما يلهيه، هذا أولا، أو صورة منصوبة ولو صغيرة، أو نجاسة، يعني إذا كان بين يديه نجاسة أكرمكم الله فإنه يكره له ذلك. والمقصود بين يديه ليس في موضع سجوده كما ذكرنا سابقا، تكون عن يمينه وعن شماله أو في موضع ينظر إليها.
أو باب مفتوح، أن يكون أمامه باب مفتوح. لماذا؟ أي لأنه قد يأتي من ما يشغله، إنسان أو حيوان أو شيء يؤذيه، أو إلى نار من قنديل أو شمعة، من قنديل أو شمعة. قيد النار في الإقناع بأن تكون موقدة، قال نار موقدة. نعم، هنا لم يقيدها بذلك. قالوا لما في ذلك من التشبه بمن؟ بالمجوس. ويخرج بهذا المدفأة ونحوها إذا كانت أمام الإنسان فإنها ليست بنار، المدفأة الآن ليست بنار. قال والرمز بالعين والإشارة لغير حاجة، فمثل هذا كله مما يكره. أما إذا كان لحاجة فإنه يجوز، لأنه ورد أنه صلى الله عليه وسلم كان يرد السلام بالإشارة. نعم. وإخراج لسانه لأنه عبث، وأن يصحب ما فيه صورة من فص أو نحوه، أن يصحب ما فيه صورة. شو الفرق بينه وبين الأولى؟ الأولى أن يصلي وأمامه صورة، وهنا أن تكون معه. أحسنت، تفضل. تفضل. النقش اللي فيه إيش؟ والله اليوم المساجد فيها أشياء ملهية كثير لو دققنا الله المستعان. وصلاته إلى متحدث أو نائم أو كافر أو وجه آدمي أو إلى امرأة تصلي بين يديه، وإن غلبه تثاؤب انتظم ندبا، فإن لم يقدر وضع يده على فمه. قال ويكره أن يصلي إلى متحدث أو نائم أو كافر أو وجه آدمي. أما المتحدث لما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يصلي الرجل إلى المتحدث وإلى النائم، وهذا الحديث مختلف في ثبوته أيضا، ولأن في ذلك إشغال أيضا للمصلي. قال أو نائم. هنا فيه قول في المذهب بأن الصلاة إلى النائم ليست بمكروهة، واستدلوا على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي وبينه وبين القبلة عائشة. بعض الفقهاء الذين قالوا بالكراهة اللي هو المعتمد في المذهب كيف أجابوا عن هذا؟ كيف أجابوا عن حديث عائشة؟ يكون في جزء منها يعني خارج الرجال، مثلا إذا سجد غمزها فرجع، ما هي كلها. جميل، هذا وجه آخر للحاجة. ليست فرضا. الخصوصية، دائما هذا الخصوصية ترى محمل كبير عند الفقهاء، قالوا هذا خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم. أو كافر، قالوا يكره أن يصلي الإنسان وأمامه كافر لأنه نجس. تفضل يا شيخ. أي ما هي أجنبية، نعم صحيح، بس أنا أقصد أنهم حملوا هذا على أن هذا خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم فلا يقاس. طبعا لماذا إذا أرادوا شيئا حملوا على الخصوصية حتى يمنعون إيش؟ القياس. نعم. الكافر لأنه نجس ونجاسته معنوية، قال الله جل وعلا إنما المشركون. نعم. قال أو إلى امرأة تصلي بين يديه. إلى امرأة تصلي بين يديه، قالوا لأن النساء مأمورات بالتأخر عن الرجال، وقيد الفقهاء ذلك بأن تكون هذه المرأة تصلي، فإن كانت هذه المرأة لا تصلي أو نحو ذلك فإنه لا كراهة إلا باعتبار الأحوال الأخرى، إذا كانت تتحدث أو كانت نائمة فقد سبق الكلام فيه. نعم. أو وجه آدمي. أيوة، ما معنى وجه آدمي؟ قالوا إذا كان الإنسان في وجهه، إذا كان الإنسان في وجهه. طبعا يعلم منه أن إذا لم يكن الإنسان في وجهه فإنه لا كراهة، مثل فعلنا الآن الصف هذا وخلف هذا وهذا ينظر إلى ظهر هذا، فالمقصود إذا كان الإنسان مواجه للإنسان. نعم. قال وإن غلبه تثاؤب كظم ندبا. إن غلبه تثاؤب أثناء الصلاة فإنه يكظم هذا التثاؤب لما ورد في صحيح مسلم عن أبي سعيد إذا تثاءب أحدكم فليمسك بيده على فيه فإن الشيطان يدخل، وهذا في صحيح مسلم. قال فإن لم يقدر وضع يده على فيه. نعم.
ويكره أن يكون حاقنا حال دخوله في الصلاة، والحاقن هو المحتبس بوله. وكذا كل ما يمنع كمالها كاحتباس غائط أو ريح وحر وبرد وجوع وعطش مفرط، لأنه يمنعه الخشوع، وسواء خاف فوت الجماعة أو لا، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة بحضرة طعام ولا وهو يدافع الأخبثان، رواه مسلم عن عائشة رضي الله عنها. أو بحضرة طعام يشتهيه فتكره صلاته إذن لما تقدم ولو خاف فوات الجماعة. وإن ضاق الوقت عن فعل جميعها وجبت في جميع الأحوال وحرم اشتغاله بغيرها. يقول من المكروهات أن يكون حاقنا، وتجد المصنف هنا قال حال دخوله في الصلاة، أن يكون حاقنا حال دخوله في الصلاة. طيب، يفهم من هذا أنه لو كان هذا عرض له أثناء الصلاة، يعني دخل الصلاة وهو ليس بحاقن ثم عرض له هذا أثناء الصلاة. يقول ابن مفلح في نكته على المحرر: لم يجد أحدا من الأصحاب صرح بحكمه، ولكنه خرج وجها بالكراهة. يقول لأن العلة واحدة. ابن مفلح في نكته على المحرر يقول عن نفسه: لم أجد أحدا من الأصحاب، يعني الفقهاء الحنابلة، صرح لو كان هذا حدث أثناء الصلاة، ثم هو خرج وجها يعني من عنده بالكراهة، فيكون قول في المذهب بماذا؟ بالكراهة. قال: والحاقن هو المحتبس بوله. ثم قال: وكذا كل ما يمنع كمالها كاحتباس غائط، واحتباس الغائط يسمونه حاقب بالباء، أو ريح، احتباس الريح، ويسمونه حازق. أحسنت، حازق. فيكون عندنا الحاقن هذا احتباس الغائط، والحاقب بالباء احتباس ماذا؟ حاقن احتباس البول، وحاقب احتباس الغائط، وحازق احتباس الريح. هو يقول الآن يكره، نعم يكره، عرفت يعني. فإذا خشي الإنسان خروج النجاسة نعم، أما إذا كان فقط عارضا سواء دخل في الصلاة أو عرض أثناء الصلاة فإن هذا محمول على الكراهة وليس على التحريم. قال: وحر وبرد وجوع وعطش مفرط. هذه الأمور كلها علل وذكر، قال: لأن ذلك يمنع الخشوع، ولقوله صلى الله عليه وسلم: لا صلاة بحضرة طعام ولا وهو يدافعه الأخبثان. وقالوا يعني في المبدع قال: الإجماع محكي على ذلك. ثم قال: وسواء خاف فوات الجماعة أو لا. وسواء خاف فوات الجماعة أو لا، يعني لو كان الإنسان حاقن أو نحوه فإنه يذهب يقضي حاجته ولا يضره لو فاتت الجماعة. قال: أو بحضرة طعام يشتهيه فتكره صلاته إذن. وتجد هنا أنه قيد الطعام بقيدين: أن يكون الطعام حاضرا، وأن يكون مشتهيا لهذا الطعام، أن يكون حاضرا الطعام بين يديه، وأن يكون مشتهيا لهذا الطعام. ودليل ذلك الحديث السابق، وورد في البخاري أن ابن عمر كان يوضع له الطعام وتقام الصلاة فلا يأتيها حتى يفرغ، وإنه ليسمع قراءة الإمام. قال: وإن ضاق الوقت عن فعل جميعها. وإن ضاق الوقت عن فعل جميعها، فعل جميع ماذا؟ الصلاة. وجبت في جميع الأحوال وحرم اشتغاله بغيرها. يعني لو فرضنا أنه الآن سيخرج وقت الصلاة، ولو ذهب لقضاء حاجته أو نحو ذلك في مثل هذه الصور سيخرج الوقت، فيقول ماذا يقدم الآن؟ الصلاة. نعم. خرج وقت الصلاة يا شيخ مطلقا اختيار وضروره؟ لا، المختار. أحسنت، هذا قيد مهم، الوقت المختار وليس الاضطرار. شيخنا قلنا ابن مفلح أنه لم يريد أحد يصرح بحكمه، هل في المذهب؟ في المذهب نعم. صلى الله عليكم. ويكره أن يخص جبهته بما يسجد عليه لأنه من شعائر الرافضة، ومس أثر سجوده في الصلاة، ومس لحيته وعقص شعره وكف ثوبه ونحوه، ولو فعلهما لعمل قبل صلاته. ونهى الإمام رجلا كان إذا سجد جمع ثوبه بيده اليسرى. ونقل ابن القاسم: يكره أن يشمر ثيابه لقوله صلى الله عليه وسلم: ترب
طيب، قال ويكره أن يخص جبهته بما يسجد عليه. قال لأنه من شعار الرافضة ونحن نعرف فعلهم في هذا. ثم قال ومسح أثر سجوده في الصلاة. قالوا لأنه أثر عبادة، والإنسان المسلم مطلوب منه إبقاء أثر العبادة، ولذلك تجدهم هناك مثلا كرهوا السواك للصائم بعد الزوال لأنه يذهب أثر العبادة، لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. وكرهوا أيضا منع التراب عن الشهيد، والشهيد يكفن في ملابسه وبترابه ونحو ذلك، ولا يغسل ولا يصلى عليه. قالوا لأن هذا أيضا أثر عبادة فإنه لا يمنع. وكرهوا هنا مسح أثر السجود، وقد ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل في حديث معيقيب عن مسح الحصى في الصلاة، فقال إن كنت لابد فاعلا فمرة واحدة. مسح الحصى في الصلاة إن كنت لابد فاعلا فمرة واحدة. لماذا؟ لأنه إذا زاد عن مرة صار من العبث المنهي عنه، يعني قد يسرح الإنسان في سيره ويصلي المسجد أمامه ذلك، فهذا فيه رخصة. ولذلك الفقهاء يرخصون ب3 حركات ستأتي يعني، وما زاد على 3 حركات فإنه يبطل الصلاة إذا كان في ركعة واحدة، بالنظر إلى الركعة وليس بالنظر إلى مجموع الصلاة. قال وعقص شعره. ما معنى عقص شعره؟ أيوة، جمعه وشده بحيث لا يسجد معه إذا سجد. وكف ثوبه، أن يشمر ثوبه وأن يجمعه، ونحوه كاللف. قال ولو فعلهما لعمل قبل صلاته. يقول لو كان قبل صلاته يعمل عمل وفعل هذه الأفعال، فإذا جاء في صلاته فإنه يكره له إبقاء بل يزيله، لحديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أسجد على 7 أعظم ولا أكف ثوبا ولا شعرا. طيب، هل النهي هذا يشمل الرجل والمرأة ولا هو للرجل؟ قال يكره عقص شعره، يعني يكره أن يجمع شعره ويلفه، بل يكون معه. والمرأة أيوة، أي بعض الفقهاء يقول لا، هذا ليس بمكروه في حق المرأة، ليس بمكروه في حق المرأة، وإنما هو في حق الرجل. قالوا لأنه رخص لها في عدم نقض ضفائرها فيما هو أقل من هذا. مر بنا في الباب إيش؟ أيوة، الحيض هل تنقض ولا ما تنقض؟ وفي الغسل فقالوا تنقض في ماذا؟ في الحيض دون الغسل. ونهى الإمام رجلا كان إذا سجد. الإمام من المقصود به هنا؟ الإمام أحمد نهى رجلا كان إذا سجد جمع ثوبه بيده اليسرى. ونقل ابن القاسم يكره أن يشمر ثيابه. من المقصود بابن القاسم؟ أني وجدت أيوه من فقهاء المالكية لا، وهذا بعضهم يعني ممن علق على الروض قال ابن القاسم، يعني ابن القاسم أحد فقهاء المالكية الناقل لمذهب الإمام مالك. لا، ابن القاسم هذا من فقهاء الحنابلة، اسمه أحمد بن القاسم صاحب أبي عبيدة الراوي المعروف، وهو من الرواه الناقلين لأقوال الإمام أحمد، يعني هو أحد الرواه الناقلين لأقوال الإمام أحمد. ثم قال لقوله صلى الله عليه وسلم ترب. نعم، تفضل. في ايش؟ الأثر. أثر عبادة، قلت أنه أثر عبادة. ذكرنا في حديث معيقيب أنه سئل صلى الله عليه وسلم عن مسح الحصى، فقال إن كنت لابد فاعلا فواحدا. اي نعم صح، بس الحديث هذا متكلم فيه، الحديث اللي في ابن ماجه نعم هذا ورد، ولكنه متكلم في إسناده فبعضهم ضعف. طبعا المذهب
ربما استدل به وربما استدل بغيره يعني. والإمام أحمد رحمه الله معروف من أصوله أنه يستدل بالحديث حتى وإن كان فيه ضعف. تفضل. ما يعلق نعم. ويكره تكرار الفاتحة لأنه لم ينقل، ولا يكره جمع سور في صلاة فرض كنفل، لما في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ في ركعة من قيامه بالبقرة وآل عمران والنساء. ويسن له. طيب، قال ويكره تكرار الفاتحة، قال لأنه لم ينقل، يعني أن يكرر الفاتحة الإنسان مرة بعد أخرى. الخلوة في حاشيته على المنتهى قال ما لم يكن متوهما خللا في الأولى، يعني إذا كان توهم أنه أخل بالقراءة في المرة الأولى فلا بأس أن يكرر. قال ولا يكره جمع سور في صلاة فرض كنفل، يعني أن يقرأ أكثر من سورة في ركعة واحدة، لما في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قرأ في ركعة من قيامه بالبقرة وآل عمران والنساء. ولقول ابن مسعود لقد عرفت النظائر التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرن بينهن، فذكر 20 سورة من المفصل، سورتين في كل ركعة، وهذا متفق عليه. نعم تفضل. ويسن له أي المصلي رد المال في بين يديه لقوله صلى الله عليه وسلم إذا كان أحدكم يصلي فلا يجعلن أحدا يمر بين يديه، فإن أبى فليقاتله فإن معه القرين. رواه مسلم عن ابن عمر. وسواء كان المار آدميا أو غيره، والصلاة فرضا أو نفلا بين يديه سترة فمر دونها أو لم تكن فمر قريبا منه، ومحل ذلك ما لم يغلبه أو يكن المار محتاجا للظهور أو بمكة. نعم. قال ويسن له أي للمصلي رد المال بين يديه. طبعا إذا رجعت إلى الزاد، في الزاد قال وله رد المال بين يديه. مفهوم عبارة الزاد له يعني إيش؟ للإباحة، ولذلك هذا من استدراكات البهوتي التي لا تلاحظ، أن يصرف العبارة فيأتي بقيد. ولذلك البهوتي ماذا قال؟ ويسن، لأن هذا في المذهب مسنون وليس مباحا فقط. ولذلك الحجاوي نفسه في الإقناع صرح بالاستحباب في الإقناع. قال ويسن له أي للمصلي رد المال بين يديه لقوله صلى الله عليه وسلم إذا كان أحدكم يصلي فلا يدعن أحدا يمر بين يديه، فإن أبى فليقاتل فإن معه القرين. وهذا مطلقا، ولذلك قال سواء كان المار آدميا أو غيره، غير الآدمي كماذا؟ كالشاه والبعير ونحوه، لما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم رد الشاة الصغيرة التي أرادت أن تمر بين يديه. قال والصلاة فرضا أو نفل، نحن قلنا مطلقا المار إنسان أو غير إنسان، وسواء كانت الصلاة فرض أو نفل، وسواء كان يمر سترة فمر دونها أو لم تكن فمر قريبا منها. وما حد القرب؟ في المذهب حدوه ب3 أذرع. 3 أذرع كم تساوي؟ 1.5 متر. واضح؟ حده بهذا. طيب، في المذهب رواية أخرى في رد المار بالوجوب، أنه يجب رد المار آدميا أو غيره لظاهر الأحاديث الآمرة بذلك. وفي رواية ثالثة عن الإمام أحمد أن ذلك واجب في الفرض مستحب في النفل، فيكون المعتمد في المذهب الاستحباب في الفرض والنفل. وفي رواية عن الإمام أحمد بالوجوب، وفي رواية ثالثة بالوجوب في الفرض والاستحباب في النفل. نعم. قال ومحل ذلك، الآن يريد أن يقول عندنا استثناءات. نحن نقول الإنسان يرد المار بين يديه، نستثني من ذلك 3 صور. الصورة الأولى قال ما لم يغلبه، يعني مر وحاول أن يرد وتجاوزه، قالوا فيترك، لأنه الآن لو أراد أن يسحب مرة أخرى فإنه ربما قطع مرة ثانية أو مرة ثانية. أو يكون المار محتاجا للمرور، هذا الموضوع الثاني المستثنى. مثل الآن تجد بعض الناس يصلون عند الأبواب وفي يحتاجون الخروج، خاصة لو كان الإنسان فعلا يحتاج الخروج،
لكن الناس اليوم يخرجون عجلة. لكن لو كان إنسان محتاج أن يخرج وكان شخص يصلي عند الباب فإنه لا بأس هنا ولا إثم. والأمر الثالث بمكة. أيوة، هو قال بمكة، هل هذا في الحرم خاصة ولا في مكة عامة؟ أيوة، هذا طبعا قولان. المعتمد في المذهب أنه الحرم خاص، واستدلوا على ذلك بحديث المطلب يعني في مكة أنه صلى الله عليه وسلم صلى بمكة والناس يمرون بين يديه وليس بينهما سترة. الموفق رحمه الله ألحق سائر الحرم بمكة، موفق بن قدامة ألحق سائر الحرم بمكة، قال لما ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي بمنى إلى غير سترة من جدار أو غيره. إذن فالمعتمد في المذهب أن مكة المقصود بها الحرم. والقول الثاني بأن هذا يشمل الحرم وسائر البقاع في مكة، ودليل الموفق قوي في هذا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بمنى إلى غير سترة وجدار، ومنى ليست من الحرم. نعم، هذا معنى يتفضل. يعني في الحرم يمر بين يديك بينك وبين الكعبة لا تبطل الصلاة. نعم، لا يبطل الصلاة ولا يلزمك رده. نعم. حرم المدينة فيه خلاف، والمذهب لا، أن هذا خاص بحرم مكة لأن الدليل ورد فيه فيقتصر على موضع النص فقط. وفيه قول في المذهب وعند بعض الفقهاء بأن حرم المدينة أيضا يلحق بحرم مكة. لماذا؟ قالوا لأن العلة واحدة وهي كثرة مرور الناس واحتياجهم إلى ذلك. لكن المعتمد في المذهب أن هذا خاص بحرم مكة. فنجد أن هذه ثلاث استثناءات. طيب، إذا لم يرد المصلي المار بين يديه قالوا فإنه ينقص أجر صلاته لما ثبت عن ابن مسعود، وقيده الإمام أو قيده بعض فقهاء المذهب بما إذا أمكنه الرد وتركه، أمكنه أن يرده فتركه، فهنا يترتب عليه نقص أجر الصلاة. أما إذا حاول رده فنفذ ولم ما عبر عنه المصنف قال يغلب فإن هذا. والمرور بين يدي المصلي منهي عنه لما جاء في الحديث، في حديث أبي جهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر أحد الرواة لا أدري قال 40 يوما أو شهرا أو سنة، وهذا متفق عليه. قرأت هذا ويحرم؟ تفضل دليل يا شيخ عمر. سؤال، هناك بعض العلماء يستدلون عبد الله بن عباس في حجة الوداع كان يمر بين يدي بعض الصف. أي نعم، طبعا أنتم تعرفون أن المقصود بالمرور يعني إذا كان الإمام فإن الإمام سترة لمن خلفه، فلا بأس أن يمر الإنسان بين يدي بعض الصف، هذا لا إشكال. المقصود إذا كان الإنسان منفردا أو إماما. واضح شيء؟ الإنسان يرد المار بين يديه إذا كان منفردا أو كان إماما. أما لو كان مأموما وأراد الإنسان يمر بينه وبين فلا إشكال في هذا، يعني الحديث اللي ذكرته قال وكانت الأتان تمر. نعم، حديث ابن عباس ذكر الشيء. نعم. ويحرم المرور بين المصلي وسترته ولو بعيدة، وإن لم تكن سترة ففي 3 أذرع فأقل، وإن أبى المار الرجوع دفعه المصلي، فإن أصر فله قتاله ولو مشى، فإن خاف فسادها لم يكرر دفعه ويضمنه. أيوة. وللمصلي دفع العدو من سيل أو سبع أو سقوط جدار ونحوه، وإن كثر لم تبطل في الأشهر قال في المبدع. الآن تكلم عن ما يلزم الإمام والمنفرد، يلزمه أن يرد المار، وذكرنا أنه على الاستحباب في المعتمد، وفي رواية بالوجوب. طيب، بالنسبة لهذا المار ما حكم مروره؟ قال يحرم المرور، يعني الذي يفعل المرور يحرم عليه هذا الفعل. يحرم المرور بين المصلي وسترته ولو بعيدة، وهنا ولو خلافه، ولو يعني إذا كانت السترة بعيدة فهل يحرم المرور أم لا؟ المعتمد نعم يحرم ولو كانت السترة بعيدة. ولذلك من المستحب الإنسان إذا وضع سترة أن يكون
قريبا منها، أن يدنو منها. قال وإن لم تكن سترة ففي 3 أذرع فأقل، وذكرنا هذا، أن هذا تحديد المذهب، أن تكون هي 3 أذرع وهي مقدرة بمتر ونصف. وإن أبى المار الرجوع دفعه المصلي، فإن أصر فله قتاله. ما المقصود بقتال؟ المدافع بشدة، وليس المقصود أن تقتله. نعم، فله قتاله يعني مدافعته بشدة. ولو مشى، من هو اللي مشى؟ المصلي ولو مشى خطوات يسيرة، نعم، فإنه لا إشكال إذا كان يريد دفع هذا المار. فإن خاف فسادها، فإن خاف المصلي فساد الصلاة بماذا؟ بكثرة الحركة، لم يكرر دفعه، ويضمن. يضمن ايش؟ يضمن الإثم. لا، يضمن لو حصل اعتداء على المار، ويضمنه يعني لو حصل اعتداء على المار فإنه يضمن. نعم. حسب المستطاع اللي قدرت. طيب، قال وللمصلي دفع العدو من سيل أو سبع أو سقوط جدار ونحوه. يقول المصلي له أن يدفع العدو، سواء كان هذا سيل يدهمه أو سبع يريد أن يعتدي عليه أو جدار يخشى سقوطه عليه. قالوا ولو تحرك يمنة أو يسرة لأن هذا من مصلحته. طيب، فإن خشي إن بقي على موضعه أن يحصل له هلاك، قال فإنه يصلي صلاة إيش؟ الخائف. نعم، إذا خشي أن يبقى في موضعه والسير يجرفه أو يأكله السبع أو يسقط عليه الجدار فيصلي صلاة الخائف. نعم. تفضل. ما وجه ضمانه إنه فعل ما أمر به؟ أنه قصدك أن نرجع إلى قاعدة ما ترتب على المأذون فهو غير مضمون، صحيح؟ أي هو المقصود أن يدفع، فإذا نتج عن المقصود أن جنى عليه جناية ولا اعتدى عليه اعتداء زائد عن مدافع يضمنه في هذه الحال. عرفت؟ مجرد الدفع لا، ليس به ضمان. إعمال القاعدة ما ترتب على المأذون فهو غير مضمون. وإن كثر إيش؟ أيوة، وإن كثر لم تبطل في الأشهر. إيش المقصود كثر؟ يعود على ماذا هنا؟ يقول وللمصلي دفع العدو من سيل أو سبع أو سقوط جدار ونحوه، وإن كثر لم تبطل في الأشهر. وإن كثر الفعل، يعني وإن كثر هذا الفعل الذي قام به. نعم، تفضل. وله عد الآي والتسبيح وتكبيرات العيد بأصابعه، لما روى محمد بن خلف عن أنس رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعقد الآية بأصابعه. طيب، الآن سيذكر جمل من المباحات. قال وله، هنا انظر، قال وله عد الآية، يعني وله على الإباحة، ولم يأتي البهوتي رحمه الله فيقيد بقيد يدل على الاستحباب ونحوه، وإنما يبقى على الإباحة. وله عد الآي والتسبيح وتكبيرات العيد بأصابعه، وتكبيرات الاستسقاء أيضا ونحوه. قالوا أما عد الآي فقد ثبت، ولذلك الإمام أحمد رحمه الله قال أما عد الآية فقد سمعناه، وأما عد التسبيح فما سمعناه. ولذلك قال في المبدع ونص أحمد أنه يكره، اللي هو ما عدا عد الآية، ما عدا عد الآية نص في المبدع على أنه يكره. فيصير عن الإمام أحمد روايتين، رواية بالإباحة فيها كلها، ورواية بإباحة عد الآية دون غيره. يعني تقرأ مثلا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، أو تقرأ مثلا آيات من أي سورة وتعد الآيات. ما هي الغاية يا شيخ؟ ما هي الغاية؟ حتى يتذكر الإنسان ولا يحصل له وهم أثناء قراءته. الفضل في صلاة الليل من قرأ ب100 آية. أيوة، هذا نعم، هذا أيضا من ضمن التحصيل الأجر في النافلة. نعم. لكن تجد هنا أنه قال وله عد الآية مطلقا، فرضا أو نفلا.
وللمأموم الفتح على إمامه إذا أرتج عليه أو غلط، لما روى أبو داود عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة فلبس عليه، فلما انصرف قال لأبي: صليت معنا؟ قال: نعم. قال: فما منعك؟ قال الخطابي: إسناده جيد. ويجب في الفاتحة كنسيان سجدة، ولا تبطل به ولو بعد أخذه في قراءة غيرها، ولا يفتح على غير إمامه لأن ذلك يشغله عن صلاته، فإن فعل لم تبطل. قاله في الشرح. نعم. يقول: وللمأموم الفتح على إمامه. والمذهب على أن الفتح على الإمام ما حكمه مباح، وفيه قول آخر في المذهب بأنه مستحب وليس بمباح. طبعا هو سيأتي بعد قليل سيقيد الإباحة، يقول: أما في الفاتحة فهو واجب. إذن نقول هو مباح في غير الفاتحة، والقول الثاني أنه مستحب في غير الفاتحة. أما الفاتحة فهي خارج محل النزاع، يعني إذا جيت تحرر محل النزاع تقول الفاتحة يجب الفتح على الإمام فيها دون غيرها. قال: وللمأموم الفتح على إمامه. نقول مطلقا، فرضا كانت الصلاة أو نفلا، إذا ارتج عليه أو غلط. قال: لما روى أبو داود عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة فلبس عليه، فلما انصرف قال لأبي: صليت معنا؟ قال: نعم. قال: فما منعك؟ قال: ويجب في الفاتحة كنسيان سجدة. يعني صار عنده خلل، الارتجاج على الإمام معناه أن يصبح لديه اضطراب أو يصبح عليه لديه خلل في القراءة. طبعا قلنا يجب في الفاتحة، أما في غير الفاتحة فإنه لا يجب، ولذلك في الإنصاف قال: لا يجب بغير خلاف في غير الفاتحة. كنسيان سجدة، يقول: يجب في الفاتحة قياسا على ما لو نسي سجدة، فإنه يجب عليه أن ينبه، يجب عليه أن ينبه، ولا تبطل به. بماذا؟ بالفتح على الإمام، ولو بعد أخذه في قراءة غيرها. يقول: لو افترضنا أن الإمام قرأ الفاتحة وانتهى منها وشرع مثلا في سورة والشمس وضحاها، ثم المأموم تنبه أنها أخطأ بالفاتحة، فإنه يرجع وينبه. هذا معنى ولو بعد أخذه في قراءة غيرها. ولا يفتح على غير إمامه لأن ذلك يشغله عن صلاته. ولا يفتح من؟ المصلي، لا نقصد المأموم هنا. ولا يفتح يعني المصلي على غير إمامه، سواء كان يقرأ خارج الصلاة أو كان إنسان يصلي ولكنه ليس هذا تابعا له، يعني ليس مأموما له، فإنه لا يلزمه الفتح عليه. فإن فعل لم تبطل. قاله في الشرح. قالوا: لأنه جاء في الحديث: إن في الصلاة لشغلا. تفضل الشيخ. أي في الفاتحة نعم، في الفاتحة نعم نعم. هذا الصحيح أنه يفتح عليه ولو في غير الصلاة. أيوة، حتى وإن كان مأموم. أي نعم. لا، العد المقصود العد. أي نعم. طبعا قال: ولا تبطل به. هذا إشارة في هذه العبارة إشارة إلى وجود خلاف داخل المذهب، لأن من الفقهاء من ذهب إلى أن صلاة المأموم تبطل بالفتح على الإمام، والصحيح المعتمد أنها لا تبطل بذلك. نعم. تفضل. إيه؟ ولا تبطل به يعني لا تبطل الصلاة بالفتح على الإمام، لأن ذكرنا قبل أنه مباح. عرفت؟ قال: ولا تبطل به ولو بعد أخذه في قراءة غيرها. قلنا هنا إشارة إلى خلاف، أن هناك قول في المذهب لأنه ليس له ذلك وأن الصلاة تبطل. لماذا لم يرون أن الكلام في الصلاة لا يلزم الإنسان؟ والصحيح لا، أن الفتح يختلف عنه. تفضل. وله لبس الثوب ولف العمامة، لأنه صلى الله عليه وسلم التحف بإزاره وهو في الصلاة، وحمل أمامة رضي الله عنها، وفتح الباب لعائشة رضي الله عنها، وإن سقط رداءه فله رفعه.
وله قتل حية وعقرب وطبل وضرابيث ونحوها، لأنه صلى الله عليه وسلم أمر بقتل الأسودين في الصلاة، الحية والعقرب. رواه أبو داود والترمذي وصححه. نعم. يقول مما يباح أيضا لبس الثوب ولف العمامة، واستدل على ذلك بأحاديث. أولا أنه صلى الله عليه وسلم التحف بإزاره وهو في الصلاة، وهذا ثابت عند مسلم من حديث وائل بن حجر أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه حين دخل في الصلاة كبر ثم التحف بثوبه، يعني التحف بعد أن كبر. وحمل أمامة، ولفظه من حديث أبي قتادة قال خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم وأمامة بنت أبي العاص على عاتقه فصلى، فإذا ركع وضعها وإذا رفعها. وفتح الباب لعائشة، وأيضا لفظه عن عائشة رضي الله عنها قالت استفتحت الباب ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي تطوعا والباب في القبلة، فمشى النبي صلى الله عليه وسلم عن يمينه أو عن يساره حتى فتح الباب ثم رجع إلى الصلاة. قال وإن سقط رداؤه فله رفعه. قالوا لأن هذا عمل يسير فيشبه ما سبق من فعله صلى الله عليه وسلم في الأحاديث السابقة. طيب، قالوا لو كان هذا يلزم منه أن ينحني الإنسان، المذهب إن كان الانحناء يسيرا فلا بأس، إن كان الانحناء يسيرا فلا بأس. ولذلك قالوا من انحنى، فالمشهور عند فقهاء الحنابلة أن هذا عمل يسير ولا يؤثر على ركن القيام إذا كان يسيرا. نعم. أي من احتاج إليه فلا بأس. وله قتل حي. تفضل. حديث عائشة هو ذكر أنه في التطوع، لكن العلماء حملوا على التطوع وعلى غيره، لأن الآن الكلام عموما في الفريضة وفي النافلة. وله قتل حية وعقرب وقمل وبراغيث، لأنه صلى الله عليه وسلم أمر بقتل الأسودين في الصلاة، الحية والعقرب. ورد عن عمر وأنس وغيرهما أنهم كانوا يقتلون القمل في الصلاة. قالوا ولأن في تركها أذى إما له أو لغيره فتقتل. نعم. سنقف عند هذا الموضع إن شاء الله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.